مرحبا، شلونكم؟ أنا اسمي أليس ماردي روسيان. اليوم عيد العذراء، كل 15 آب عيد مريم العذراوي، عيد مثل اليوم العذراء تطلع للسماء، تروح للسماء، وهي العنب مثل فرحة يعني تبارك العنب أول مرة، إلى مو تبارك العنب نحن مو ناكل، هلا العنب من أيمتى طلع ما ناكل نحن، بس 15 آب يصير العذراء تجي تبارك العنب، طبعا مو هون بالسماء تبارك العنب، ناكل العنب وعيد وفرحة وعيد العذراوي Եկել է, որ մարդը Աստծո պատգամը, խրատը ընդունի, Աստծո կողմէ շնորհքը ստացած կ'ըլլայ։ Աստծո կողմէ փրկութիւնը ստացած կ'ըլլայ։ Տարուան առաջին պտուղը, առաջին այգը, երկրորդ Եվայի ճամբով, Սրբուհի Կոյս Աստուածնի։